البنات، المهم شوفوا، درت الشدة الصحراويه. قولوا لي بعدا كي رحنا لدار قناوه، تغدينا. دابا غادي يخويو لي كاس اتاي معاش عشف. ها دار قناوه في خمليه. البنات، قلبتها تجاره. ها انتم، 50 درهم، اللي بغى يشري مرحبا، 50 درهم. يلا، لا غلا على مسكين، 50 درهم. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتوما ان شاء الله تكونوا مزيانين وانتم معايا في هذا الفيديو. كما ديما البنات، منورين وانا منورة معكم، وشكرا لكم على ديك التعليقات الزوينة اللي تخليو لي. شوفوا، عرفتوا شحال شاريه ديال هاد القندورات؟ هانتوما، 50 درهم. يلا يلا يلا. المهم شوفوا البنات، هادو شريتهم على حساب دوك النصارى، هما اللي بغاوهم. المهم شريت لهم، عرفتوا شحال شريت؟ انا نحسبهم معكم دابا. شريت هذه في ال rose، بغاو يلبسوهم تما في مرزوقه، يعني باش يتصوروا بهم. شريت هذه بال rose، هذه التشينيه شريتها لواحد السيدة هي وبنتها. بنتها شريت لها وحده cadeau من عندي، وهي ديت لها هذه، هي بغات يعني بحالها بحال بنتها في naranja، في سميتو التشيني. وخديت هاد ال negro، هاد الكحل، خديت منهم جوج، هاد الكحل. خديت في واحد celeste، خديت في شنو اخر، خديت في الكحل البيض. المهم شوفوا، خديت ثلاثة كحل، لحقاش الرجال بغاو يلبسوا بحالنا. قالك ماشي مشكل، يعني بغاو يتصوروا بهم، ماشي هذا باش يشريو ديال دوك القناضر ديال الرجال غاليين، دايرين شي 100 درهم. قالك حنا بغينا غير هكا حاجه. عارفين النصارى هما غير ماشي بحالنا حنايا اللي فينا سبع كيك وخصنا هادي وهادي وهادي. المهم هادي عاود بيضه. شريت شحال؟ عندي هنا أربعة، بويض je crois أربعة. المهم شوفوا، واحد، جوج، ثلاثة، ها خمسة ديال القندورات، ها ستة كحلة، وغيعطوني فلوس، نمشي تما عندهم يعطوني فلوس. ستة، سبعة في هذا اللون celeste، بحال السماوي. ها هي، شوفوا زوينين البنات، واعرين. عرفتوا شريتهم عند واحد تما غير حدا سميتو، تتجيو تدخلوا ليك سوق عطيه، راه هو الاول في الباب، تيجيكم هو الاول في الباب. شريت عليه كلشي، كان باقي غير اللون التشيني ما بقيتش عنده، والبيض الصغير دخلت لداخل عاوتاني ديتهم على واحد اخر. نتوما هذا بيض مع هذوك شوية قلاله. هلا هذه كبيره، الاخرين اللي صغارات، النمرة شوية صغيره. المهم هانتوما ديت شحال؟ ربعة بويض. هذه شوية صغيرة لحقاش البنت شوية قليله، وزويونين تيتحزموا عندهم الحزام، داك الحزام تيبقى يرفعهم شويه. هذه شوية صغيره، يعني sûr غادي تجيها. انا خديتها البنات زيتيه، خديتها البارح، درتها في الباليزه بعدا. هانتوما هذه حتى هي صغيره. يعني راه ديت هنا شحال؟ نحسبهم باش نعرف شحال عندي الفلوس. المهم هنا واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعود، 10، 11. يعني 11 شحال غادي تجيها؟ خمسة، خمسة، 6000، خمسة في خمسة 25. المهم 25، 50,000، 55,000 اللي غادي تجي هنا، 500 درهم و50 درهم. غادي نديرهم باش نمشيو ديك الساعة تيهزوهم هما، يختاروا، كل واحد يهز رزقه. عرفتوا البنات، غادي نعاود لكم واحد المشكلة وقعت لي في المدينه. شوفوا، والله العظيم الى zéro تعامل، ماشي ما تنعممش، ماشي كلشي. تصور واحد تيبيع هاد القناطر هادو، مشيت وقفت عنده، هضرت معاه، قلت له شوف شوف، بغيت بحال هادو، الا عندك منهم بزاف انا جاية نشري بزاف، بلا ما ندور ندي عليه كلشي ونمشي. عرفت شنو؟ انا هزيت، بقى يقول لي ما تحليش، وبقى يزدح ليا في الحوايج. تصوروا واحد المعاملة دارها معايا، اقسم بالله. بقى يهز يرمي، قال لي ما عرفت شنو هذا، ما عنديش، وتيتفرعن. قلت له شوف، قلت له نتوما عاد حالين، normalement بنادم يسترزق الله، التعامل شويه، الاداب شويه، ماشي هكا. قلت له شوف، انا كنت جاية نشري عليك بزاف. قال لي انت تشري عليا؟ هاد الحالة تشري عليا؟ شوفوا الهضرة كي دايرة. صافي، قلت له شنو نقول لك، حسبي الله ونعم الوكيل فيك. خرجت، انا خارجه لقيتو تيهضر فيا ويضحك مع صحابو. وما كذبش عليكم، رجعت ما خليت فيه ما يصلح. ما كذبش عليكم، مزيانه مزيانه، ولكن توصلني نوريك الوجه الاخر. normalement جيت عندك جاية نشري، ماشي جاية نسعى عندك. هي الاول جاية نشري برزقي، هي الثانيه، ولكن باش دير معايا هاد الاخر، حسبي الله ونعم الوكيل. والله العظيم الا شوفوا، zéro معامله. عرفتوا باش انكم غير تهزوا الحاجه. لا ما تحلوليش. وانا ما شوف، انا ماشي من دوك النوع، اقسم بالله البنات انا ماشي من دوك النوع اللي نبقى نهز. المهم شوف، ملي تنبغي نهز حاجه، شوف عطاني هذه، بغيت بحال هذه الطايه، بغيت طايه صغيره، وري لي الطايه الصغيره، صافي. المهم عطاني فيها اللون، عطيها فيه وعاد يعني من حقي انا نحلهم. والله ما تنبغي ن déranger بديك الطريقه، ولكن شنو غادي نقول لكم، زعما الصراحة والله الا بقى فيا الحال، تقولوا غادي نسعاه، ماشي غادي نشري عليه، غادي نسعاه. يلا كي جاتكم نتوما هادي؟ ولا حول الله ولا قوة الا بالله العلي العظيم. المهم البنات، اليوم ان شاء الله كما قلت لكم غادي نشدوا الطريق، غادي نسافروا، عندنا ال départ المهم مع 4، غادي نمشيو حتى للناظور، حتى لبني نصار، نهزوهم وغادي نرجعوا لوجده. غادي نتعشاو هنايا، نديو من الناخل يتعشاو، حيت غنشدو الطريق ديال هنايا ديال بوعرفه. وان شاء الله غادي نمشيو مرزوقه. غادي عندنا اليوم من اليوم من le 1 حتى le 3، يعني غادي ندوزو اليوم، نصبحو غدا ان شاء الله، نوصلو l'hôtel، نفطرو، نعسو، غادي نكملو les activités اللي عندنا. عندنا عاود السبت، non الجمعه، عندنا عاوتاني ليلة في l'hôtel، ليلة في الخيام. و السبت ان شاء الله ملي غادي نكملو كلشي غادي نديرو ال retour عاود ان شاء الله، والعكس الامور. المهم انا غادي نصور لكم، ما غاديش هاد المرة ما غاديش ندير معكم المراحل، حيت مرزوقه اول مرة غنديرها معكم باش تشوفوا، منها تشوفوا بلادكم تساراو، منها نشجعكم تجيو معايا، منها المهم تاخذوا معلومات. هادشي اللي غادي نقول لكم، وراكم معايا كما ديما. يلا صباحكم مبروك. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا مزيانين انتم معايا في هذا الفيديو هذا. البنات المهم انا راني دابا في مرزوقه، راني في واحد الطبله، غادي جلست على الطبلة تتمشى. المهم انا دابا في الريصاني، راني في اوتيل زيس بالاس. وصلنا، المهم البنات وصلنا شوية retard، وقعتنا واحد المشكله، ما جينا حتى المهم normalement خصنا ندخل مع 8، ما دخلنا حتى ديك 10 وساعات، دخلنا l'hôtel فطرو، دابا مشيو يرتاحوا، غادي نوضوا مع 2 عاد غادي نكملوا les activités اللي غادي يكونوا عندنا. المهم البنات شوفوا، وقعت واحد المشكل، اش غادي نقول، حسبي الله ونعم الوكيل. فين ما تمشيو تلقاو الحساد، فين ما تمشيو تلقاو الحساد. عرفتوا البنات، داروا لي واحد اللعبه، واحد اللعبه، الله ياخذ فيهم الحق، ولكن معليش، ربي كبير ورضات الوالدين، الحمد لله. تصوروا وقع لي واحد المشكل باح مع النصارى، وقع لي واحد المشكل في الطريق، في ال transport، بدلنا ال transport، درنا ال retard، كذبش عليكم واحد stress، ولكن ماشي مشكل، ربي كبير، الحمد لله، اللهم لك الحمد. المهم البنات غادي نشارك معكم بعدا تشوفوا l'hôtel اللي شدينا زيز بالاس. المهم شوف كي كانوا تيعوموا، راه طلعوا مشيو يبدلوا حوايجهم لان درت معاهم مع 2. من بعد غادي نمشيو باش نتغداو في دار في الخمليه عند قناوه، وغادي يديروا ال quad، يديروا les 4x4. سي محمد مشى يفتح. شوفوا هاد الخصيصة هنايا، شوفوا البنات هنا البنات ال restaurant هنا اللي فطرنا فيها، دابا راه مبلعينها، يعني تيحلوها غير في الوقيته ديال الفطور ولا العشاء. هذا هانتوما غادي نصور لكم شوية هنا باش تشوفوا. بالنسبة les hôtels كاينين ليها هنا. غندور لكم البنات. المهم هذه الدخلة ديال هنا l'hôtel، هانتوما كما قلت لكم هنا راه كاين ال restaurant، هنا عاوتاني الخرجه. غادي نمشي نصور لكم ال chambre البنات. هنا كاين كوارطو، حمامات، عاود هنا كاين الحمام، ها هو la piscine، ها هو البنات، شوفوا la piscine. عرفتوا راه كانوا تيعوموا من الصاله، تيديروا نصورهم لكم، كانوا يعوموا، راه طلعوا كلهم. شوفوا نتوما، انا عندي ال chambre الفوق شديتها، mais غنصور لكم هذه تحت لحقاش déjà دخلت فيها انا والسيده، يعني راه مربجه. غنصور لكم شي وحده اللي غتكون عاد باقية دايرة، باقية عاد ما مربجاش، ناموسيه مصاوبه، كلشي مصاوب. هانتوما واحد ال chambre عاوتاني هنايا، بسم الله، غادي ندخلو. اوه شحال زوينه! شوفوا البنات هاد ال chambre كي دايرة. عرفتوا هادي راه فيها ثلاثة ولا اربعه. المهم هذا بيت، هنايا كاين الصاله، suite، هذا بحال suite، هذا مولاي علي الشريف، suite مولاي علي الشريف. ها هو البنات، شوفوا هانتوما، شي الله مولاي علي الشريف. عرفتوا انه الوالدة ديالي من هنا من مولاي علي الشريف، بعدا نقولها لكم، الوالدة ديالي الله يرحمها من هنا الاصل ديالها. بسم الله، هنا ندخلو، كاين عاوتاني هنا، او لا لا، هادشي واعر، هادشي واعر، شوفوا ما شاء الله. وهنايا عاوتاني كاين je crois douche، ها هو، واو. المهم البنات، شوفوا، جيتو لمرزوقه، بغيتو تعرفوا هاد l'hôtel زيس بالاس، بغيتو نعطيكم النمرة ديالو، غنعطيكم. ها هو سيدنا، الله يرحمه، الله يرحمه، الحسن الثاني، الاسرة العلويه. ها انتم مونيا حداكم. شوفوا شوفوا البنات، هادشي واعر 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 البنات. المهم هذه الدخلة ديال هاد l'hôtel. هانتوما كما قلت لكم، هنا راه كاينه restaurant، هنا عاوتاني الخرجه. غادي نمشي نصور لكم ال chambre البنات. هنا كاين كوارطو، حمامات. عاود هنا كاين الحمام، ها هو la piscine، ها هو البنات، شوفوا la piscine. عرفتوا راه كانوا تيعوموا النصارى، تيديروا نصورهم لكم، كانوا يعوموا، راه طلعوا كلهم. شوفوا نتوما، انا عندي ال chambre الفوق شديتها، mais غنصور لكم هذه تحت، لحقاش déjà دخلت فيها انا والسيده، يعني راه مربجه. غنصور لكم شي وحده اللي غتكون عاد باقية دايره، باقية عاد ما مربجاش، ناموسيه مصاوبه، كلشي مصاوب. هانتوما معايا واحد ال chambre عاوتاني هنايا. بسم الله، غادي ندخلو. اوه شحال زوينه! شوفوا البنات هاد ال chambre كي دايره. هادشي هادي راه فيها ثلاثة ولا اربعه. المهم هذا بيت، هنايا كاين الصاله، suite، هذا بحال suite، هذا مولاي علي الشريف، suite مولاي علي الشريف. ها هو البنات، شوفوا هانتوما، شايلاه مولاي علي الشريف. عرفتوا انه الوالدة ديالي من هنا، من مولاي علي الشريف. بعدا نقولها لكم، الوالدة ديالي الله يرحمها من هنا الاصل ديالها. بسم الله، هنا ندخلو، كاين عاوتاني هنا. او لا لا، هادشي واعر، هادشي واعر. شوفوا ما شاء الله. وهنايا عاوتاني كاين je crois douche، ها هو. واو. المهم البنات، شوفوا، جيتو لمرزوقه، بغيتو تعرفوا هاد l'hôtel زيس بالاس، بغيتو نعطيكم النمرة ديالو، غنعطيكم. ها هو سيدنا، الله يرحمه، الله يرحمه، الحسن الثاني، الاسرة العلويه. ها انتم مونيا حداكم. شوفوا شوفوا البنات، هادشي واعر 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 واعر. المهم البنات، دابا صورت لكم هنايا هذا بعدا، غير هذا البيت هذا صورت لكم شوية من l'hôtel. من بعد قلت لكم غادي نخرجوا نمشيو عند قناوه، وغادي نزيد نصور معكم، يعني كاع اللي غنديروا اليوم غادي نصوروا معكم. ونتمنى يعجبكم هادشي، ولا عجبكم ما تنساونيش les likes، شي تعليق زوين كما ديما، وشكرا لكم بزاف بزاف بزاف. هنا البنات جينا المعشبه ديال محمد باش تقداو عليه. هما كلهم هنايا تيختاروا هذا الشيلان. البنات شنو هذه هي الحانوت ديالو، هي المشابه. هنا العطريه، الزيوت، الاعشاب، كلشي عنده. ها هو السيمو البنات. المهم شوفوا، جيت لواحد الحانوت ما نقولكمش، هبلوه مسكين. شوفوا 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 الروينه، والله الا روينه هذا الحانوت. عرفتي كل واحد شنو تيهز، كل واحد شنو تيدير. مسكين هبلوش السيد، هجموا عليه الزيمو، هجموا عليه مسكين. البنات المهم شوفوا، درت الشدة الصحراويه، قولوا لي بعدا كي جاتني. عرفتوا جبتهم هنا والله العظيم، كندور لكم، هبلوه مسكين هبلوه، ولكن اش غادي ندير، كل واحد راه يسترزق الله. شوفوا عيني البنات، السيمو مسكين، شوفوا جالس. شريت هاد القريعه، قالك تيعبروها بالرمله باش تبقى هذا، باش تبقى الاخر، باش تبقى الذكرى ديال مرزوقه. دابا نعمرها ونوريها لكم. خصك كفتة سمانايا سي يلا venga bailar música. المهم هادو هما الطواجن، الطواجن كلهم كيف كيف البنات. Le dice mi madre, la Guardia Civil le dice, ¿tiene algo que declare? رحنا لدار كناوه، تغدينا. دابا غادي يخويو لي كاس اتاي مع الشب. هانتوما، الله يحفظك، يعطيك الصحه. هانتوما البنات، كاس اتاي مع الشب، ها دار كناوه في خمليه.